لحد هلأ ما طعميت عيلتي وولادي لقمة حرام. كل هالرزق يلي شايفه قدامك حصلت عليه بصحتي وتعبي وعرق جبيني. لهيك انت عليك تستلم حسابات الشركة كلها. لهيك انت عليك تستلم حسابات الشركة كلها. في مشكلة بكرت الصوت ما؟ لهيك انت عليك تستلم حسابات الشركة كلها. لهيك انت عليك تستلم حسابات الشركة كلها، وراقب الحلال والحرام قد ما بتحب وبالطريقة اللي بدك اياها، وانا رح كون مبسوط كتير. غير شو هاي؟ غيره في شي تاني؟ غيره في شي تاني؟ وافقت؟ معناها موافق. بلش دوام من بكرة. شرفتنا. بتمنى ما تنزعج مني، بس كان لازم أعرفك أكتر حتى أوثق فيك. خبرة؟ الشغلة يلي بدي إياها منك ما بدها خبرة، ما بدها غير نية صافية وإنت عندك إياها. بعدين أنت رح تجي لهون وتكون المحاسب، ما لك علاقة بالزباين ولا بحدا تاني، وأنا رح طل عليك كل فترة، لا تقلق. أنا شغلتي أعرف الناس من عيونهم. حبيب، غير التسعيرة، حاطين شو هي؟ التسعيرة هون. غير التسعيرة هون. okay. غير التسعيرة هون، حاطين السعر غلط. أنت مانك عم تدور أنت مانك عم تدور على شغل؟ أنت مانك عم تدور على شغل؟ وراتب؟ والله بدنا نعلق شغل، ها؟ أنت مانك عم تدور على شغل ولا يهمك. أنت مانك عم تدور على شغل وراتب؟ حبيبي أنت انقبلت بالمقابلة تبعي، شو بدك غير هيك؟ وراتب كمان؟ نعم؟ ايه حلو. انقبلت بالمقابلة تبعي كمان مرة. انقبلت بالمقابلة تبعي، انت شو بدك غير هيك؟ انت شو مشكلتك؟ انت شو مشكلتك؟ لا تصعبها، ما كان عندي حل تاني، كان لازم اختبرك. بعدين ليك جيهاني شب منيح، بس ما كان فيني، بس ما كان فيني أقول هيك لو ما كنت مختبره وواثق فيه، واثق فيه. لو ما كنت مختبره وواثق فيه. إيه غير هيك بدي انهيها. ما لا هيك كمان بدي أعلقها. بس ما كان فيني أقول هيك لو ما كنت لو ما كنت مختبره واثق فيه. لو ما كنت مختبره واثق فيه. أبشر ولا يهمك. يلا من هون. لو ما كنت مختبره، هو عم يفصل الكرت، ما لو ما كنت آسف، لو ما كنت مختبره وواثق فيه. ليك تكلفة تصليح الضوء هدية مني إلك على، يلا، هدية مني إلك على صدقك وأمانتك يا ابني. من الأول كان بدي آخذ حق الضوء منك، ما كان. من الأول ما كان بدي آخذ حق الضوء منك، بس كان بدي أعرفك أكتر. بس